سلام تعنا هبلي أبا وشتن نووز أنكونكم زينا داموران مكتتال تقريبكم زلهم تملكتن سمعتن تحند لهم دحند قنيهم دحد حديراتكم زينا دامورا جميرلو شدش تحمله خلت تشحن عصر تشمونتن عام تمرت أرئست زينام منجستي البرهان ويدما منجست السودان وجل عتقه وحتن 450 معداك بواقع أبسم معسل زي بصحو تموجاي ويدما تنكهوا مشتان زي توسن أوان كم زتناوحة من جتاتنا حبيرهم منجستي البرهان استشطوا أبالات سراوت وجل عتقه وحت 47 أي سلست أوارح مهيا سل زي تقفلهم زي تفلالي حطوتات يلعل اللوم أبز حلف السمون زموتون زغسلون أحواتنا زي تقفلهم عصبي من يكوسدهم أبا كتما مقالات أبياتات زيرا حمشتن زيرا شدشتن دكنا يقففون أين قادلن إلان زأويا أديتات مخطأ عنك إفكن بزول كساب حزي أبيت ما أسرتي كفلة كتما السمين اللوام شمزرزر تنتأسرت حزنا إنام نايزي أمن كالو زيناتات زرزر كأربالكم دامورا يحيى أبد دامورا زينا منجستي البرهان ويدما منجست السودان قجل عتقه وحاتن 450 معداق بواقع أبسم معسلة زي بصحو مشت 450 جزي ونت أطويل مهلاو من جتات حبيرهم أبا السودان زلو وتهدراو من جتاتنا 5 قالت قلنا قجل عتقه وحات أرمتات 10 شوعتن 10 حمشتن 5 نعداقا أقربو إيوم انتخونا قن منجست البرهان أرمتات 10 شوعتن 10 حمشتن أقار تواقاتي بمخانن أي عدقن حزيزد ليني فولي كوماندو ترحيو بموالوم واقع عداقا مشت سراويت أب أرمي 5 ترحيو موقاي تخايدوم وطوم وتهدراو من جتاتنا 5 بلوم وجل عتقه وحات أرم 5 نمشات أما جمران حادثة بحساب $11 نعداقا أقربو إيوم منجست السودان نزي خبير النئي بمال أي تقبلون وجل عتقه وحات مما حيشي بمقبار نحادثة $800 ون واقع أقربو إيون خال أي جزيم منجست البرهان دما نحادثة $600 قبور اللي يزبل حتو أقربو اللهم عتق وجل وحات أرم 5 بزوح زدخ من اللهم فولي كوماندو إيو $600 وحيدنا اللو بموال أي تقبلون بمسرة زيدما أرم 5 منجست السودان ويدما لأربرهان نمشات زتقبر واقع عداقام نجزي أطويل مهلاو الرقاقيس أملنا اللو أبا السودان زلو والتهدراوي من جتاتنا حزون كاب السودان تقرأين كيوز أنام نمنجستي السودان استشطوا أبالات سراويت قجل عتقه وحاتنا يسلست أوارح مهايا واقانا أي تغفلنان بموال حتو تاتي العلوم هلاوم ترقاقيس اللوم والتهدراوي من جتاتنا 5 حبروم أولات سراويت أرم 7 نحاد عتق $500 حساب يوم تشيطهم اتو أبزتو هالو وق كأتو دما قدن كوينو كنت موتلوم حاد عتق أول أرم 7 كابزت شطلو $500 أب إيدو كنديو هاوي مسلكم ومنات والتهدراوي من جتاتنا كاب السودان زي سعب حبريتا أملي خوملنام كاب $500 $300 نمكايد سرح $350 نمت أناخري ودب $50 دما بجنزب السودان ويدما عملة تشرفو نولكو يوهابو يبلو اتم من جتاتنا كاب $500 $50 بالسودان تشرفو زوهابو جزء سراويت نابنت زيونجن أب أوانو كم زي رخبو أيو زقلق زلهم نابنت حزي أولات أرم 7 إذا حلفوا 3 أوارح مهيا سلا زي تقبلوا عبي يقلولاو تفتيرو مهلاو أيو ترقاقيس زلهم أبزل مغنى أب كوابتات دمازين كمركن أبزنا برا حيال وقئم بزحات عطقات محازتهم واقوم ويدما حسابهم كي رخبو سلا زموتو دمام نايزموتو أحواتنا جنزب نمنيوكو وهاب نحنا عدلنا نتعيو زبل لعول چنقي تفطيرو كم زلو من جتاتنا الرقاقيس قملنام زي كم زين نهالون أمونغو تهدرات البرهانن قجل عطقات وحاتن نحنا نمريتكم إلنا نموتنا نسخم نمنتاي تهادمو بزولون نمريتنا لكم زي كونس نقرشكم إلكم يخم تموت زلهم قديتاكم يو يالا اتو بزولون السبات مسحبات قوليهم يوصو كم زلو كابت خبابي زمصو مرداتاتات يملكتوم تكتاتل ورلهم
زينا دامو رأيو شير سابسكرايب لايك مقباري ترسعو نقصل لنا أبا تقراي تفتيرو زلو حدوش جزاء دربي استفلاليو عنكفاتات انتفتر اللمون نزم محلقا بمبتاس لعلميتن عسران توكلت تقراي أبها قراوي مخكر كوميشن يساتفو اللوم كمل لها قرنا إثيوبيا استوكلوا لعلى 4 شح توكلتون أديس أبا آتيوم دا قيد استفلاليو مدبات تفتيمم يوم بمسرزي 4 حمشتن حملة مالت قدامة سنابتي أبكلتا أدراش موزيم عدوى بمكفال أب أكايدان زتن اتمخكر نتمكرو استفلالي هاجرات أفريكان عالمن مسرد مبار أبزق أربو مهراوي صحفات زتا تخيدو اللوم تساتفتي مخكر هاجرنا أب أديس أباس تسرحو سرحات المعات عودت بمقبار أب كبابي بولي لمين نفس وكفهم 4 فلستاتون تخيلهم يوم أبزها قراوي مخكر بوانا النت زتيلهم شمونت أجنداتات كوينهم أب تحتيهم لعل التيس الزرزرات كم زلون نمفلات تخيلوا لهم لعلميتن عسران كاب استفلالي كابتات تقراي زمزقو تقارو ساتفو لزلوها قراوي مخكر لعل 4 شح إثيوبياويان نسلاسان حمشتن معالتات أب عبيتها قراوي قدات كزتيون كوسونن يوم زيها قراوي مخكر كاب بحزيو ببزحات زقرمو تقوان فتات تسنيو يقصل مهلاون تردينا لنا كاب زقات أمو صبقات قانفوتات حادة دمام كلت أديتات أبت مدرخ مولادا ديو زي دما نبزحات تاريخاوي أقاطامي كوين اللو زتولدو هسانات دك آنستيون تخوينن يمكر دك توعتيون تخوينم مكرة زبل شمدو كوهابو ميخون نريو قدائيوم بزخونا تقراي فيجنر ميديا زينا دامورا صقمات زبن هاجرن بزلاقنت مفتاح علمو زكاير زلو هاجرا ومخكر بعاوتن سلامن كزازم سنايت منيتو يقلص اللوم هاجراوي مخكر ربع شمونت حمله بعلي كجمريو نابكال زينا تنسقر دما اب كتما مقلط ابياتات 05 06 ناب زحلف سمون دقنا يغففون اينغادلن زبلا اديتات مختا عنقفكن بزبل كساب حزي ابيت ما اسرت كم زلوا ترغاغيصلهم اب بوليس كفله كتما سمين تاسيرن زلوا اديتات دما زسعباين ويزرو جنت كحساي هايلو ويزرو صقا ولو اسفاو ويزرو قمح تكا بينم ويزرو نغستي امارم ويزرو صقا بينم ويزرو الغانش غبيو مخانن ترغاغيصلهم ابز ጉዳይ ዚ ተፈላልዩ ሪኢቶ ዝህቡ ዘለው ወገናት መላእ ህዝቢ ከተማ መቀለም ነተነዴታት ደጀን ኮነነን በብ ማዓልቱና ኸደ ክሪኤንን መልእኽቶም አማሐላሊፎም አለው ሐዱሽ ገዛእ ደርቢ ጉጅለ ህወሓት ኣብ ዘበነ ፕሬዝዳንት ጌታቸው ረዳ ተሸምኩም ነርኩም ንጥፋት ተንቀሳቀስ ነርኩም ብዝብል ሰራሕተኛታት መንግስት ትግራይ ምእሳር ጀሚሩ በመሰረዚ አበ ዞባ ምብራቅ ትግራይ ከተማ ውቅሮም ወይዘሮ ሶፊያ ስዒድ ሻንቆን እተ ይቆም ገብረ ሚካኤልን ፖሊስ ውቅሮ ብዘይ ይፈልጦም ካብ መቀለ ብዝመጸቀጥን ትእዛዝ ተኣሲሮም አለው ወይዘሮ ሶፊያ ስዒድ ሓደ መእሰሪያ ኣብ ዘበነ ጌታቸው ሹመት ተቀቢልከን ስልክውን ትደዋወላት ሆና አይኸን ዝብል እንትኾን ይቆም ገብረ ሚካኤል ውን ኣብ ትሽዑ ብዝነበሩ ኣተሓሳስባ ከም ዝተኣሰረ እዩ ዝግለጽ ዘሎም ካልኦት ኣብ ዝተፈላለዩ ከተማታት ውን ይእሰሩ ከም ዘለውን ብዝርዝር ኣብ ካልእዋን ከም ነቅርቦን ክንገልጸልኩም ንፈቱ ኣብ መወዳእታ ትማሊ ሰንበት 5 حمله 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ዝተፈላለዩ ከተማታት ሃገርና ዝተፈላለዩ ዓይነት ምረቃታት ተኻይዶም እዮም ኣብ ክልል ኣምሓራ ሕቶ 30 ዓመታት ህዝብ ዝመለሰ እዩ ዝተባሃለሉ ምረቃ መዕርፎ ነፈርቲ ተመሪቆሎ ኣብ ከተማ አዲስ አበባ ድማ ኣብዛ ከተማ ሳልጡ ዘለው ስራሕቲ ልምዓት ሕርሻ ከተማ ብዝርዝር ብህዝቢ ተራእዮምን ብዝምልከቶም አካላት ውን ተመሪቆም ኣብ ከተማ መቀለኸም ኣብ ከተማ መቀለ ትማሊ ዝተኻየደ ምረቃ ንብዙሓት መገረም ኮይኑ እዩ ምናልባት ውን ኣብ ታሪክ ትግራይ ከምዚ ይተራእየን ትማሊ ኣብ ከተማ መቀለ ዝተሳለጠ ምረቃ ገፈፍቲ እዩ መናእሰይ ገፊፎም ደቅና ገፊፎም ናሞት ዝልኡኹ ሰባት ተመሪቆም ብዕል ርኢና ትማሊ ከምዚ ዓይነት
ተግባር ኣብ ትግራይ ብህጹጽ ጠጠው ክብል ክኽእል ኣለዎም ንሕና ተጋሩ ልምዓት ናፊቁና ኣሎ ንሕና ደቂ ትግራይ ሰላም ናፊቁና ኣሎ ስለዚ ንሕና ንደልዮ ምረቓ ፕሮጀክታት ልምዓት እምበር ምረቓ ገፈፍተ ይኮነን ዝብል ኣብ ናይ ትማሊ ዝወዓለ ማሕበራዊ ሚድያ ቀንዲ መዘራረቢ እዩ ነይሩ ብሓቂ ከምዚኦም ዓይነት ፕሮጀክታት ልምዓት ክነመርቕ ግን ወሰንቱ ንሕና ተጋሩ ባዕልና ኢና ሓድነትና ነስጥም ብጭቡጥ ሕዚ ጸላኢና መን እዩ ኢልና እውን ነለሊ መን እዩ ኩናትን ወረ ኩናትን ዘስምዐና ዘሎ በብዕለቱ መን እዩ ደቅና በብዕለቱ ዝገፍፍ ዘሎ መን እዩ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ኣፍሪሰ እየ ኢሉ ብዕልዝ ተዛረበ ውሽጥና ንፈትሽ ትግራይና ነድሕን ንሎሚ ዘዳለናልኩም ዜና እምበኣር በዚ ይወዲእ ኣለኹ